والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة، ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واتبع سنته إلى قيام الساعة، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، في هذا اليوم المبارك نلتقي في لقاء مفتوح مع سماحة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز، المفتي العام للمملكة، الذي اقتطع لنا جزءا من وقته الثمين رغم كثرة مشاغله، وما ذاك إلا لحبه للخير لمنسوب هذا الجهاد خاصة، ولأبناء هذا البلد وكافة بلاد المسلمين عامة. فجزاه الله خير الجزاء، وعظم له الأجر والمثوبة، وكل من سعى حتى تم هذا اللقاء. وخير ما يقدمه مقدم هذا اللقاء هو أن يخلي بينكم وبين سماحته لتنهلوا مما وهبه الله. فليتفضل، شكر الله لسماحته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، فإني أشكر الله عز وجل على ما نبه من هذا اللقاء بإخوة في الله من موظف الدفاع المدني وغيرهم ممن حضر مع الإخوان في هذه الجلسة، وأسأله عز وجل أن يجعله لقاء مباركا، وأن يصلح قلوبنا وأعمالنا جميعا، وأن يمنحنا الفقه في دينه والثبات عليه والنصح له والعباد، وأن يعيذنا جميعا من مضلات الفتن ونزغات الشيطان. كما أسأله سبحانه أن يوفق جميع المسلمين في كل مكان فيما يرضيه، وأن يصلح أحوالهم، وأن يمنحهم الفقه في الدين، وأن يولي عليهم خيارهم ويصلح قدرهم. كما أسأله عز وجل أن يوفق ولاة أمرنا لكل خير، وأن يعينهم على كل خير، وأن ينصر بهم الحق ويصلح لهم البطانة، وأن يجعلنا وإياهم من الهداة المهتدين، إنه جل وعلا سميع قريب. أيها الإخوة في الله، إن الله عز وجل إنما خلق الخلق ليعبد وحده لا شريك له، لم يخلقهم عبثا ولا سدى. قال تعالى: أيحسب الإنسان أن يترك سدى أجمع أن ينسى ذلك. والمعنى أنه لم يترك سدى، بل أمر ونهي، وبعث الله الرسل وأنزل الكتب لبيان الحق والدعوة إليه. قال عز وجل أيضا منكر على المشركين: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. لما حكموا البعث والنشور أنكر عليهم ذلك، وأنه لم يخلقهم عبثا ولا سدى، وأنهم إليه يحشرون ويجازون بأعمالهم. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. خلقوا ليعبدوا الله، لم يخلقوا عبثا ولا سدى ولم يهملوا. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. قال تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. بين سبحانه خلقهم ومن قبلهم ليتقوا من الجن والإنس جميعا، وتقواه توحيده وطاعته واتباع شريعته وفعل ما أمر وترك ما نهى. هذه تقوى، وهذه العبادة التي خلقوا لها، وهذا هو الإسلام والإيمان. إن الدين عند الله الإسلام. الإسلام هو الانقياد لله وتوحيده وطاعته واتباع شريعته وترك ما نهى عنه والمبادرة إلى ما أمر به سبحانه وتعالى. هذا هو الإسلام، هذا هو الإيمان، هذا هو العبادة التي خلقوا لها، وهذا هو التقوى والبر والهدى. ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
ولكن البر من اتقى. إن الأبرار لفي نعيم. فالأبرار والمتقون والمؤمنون والمسلمون المقصود منهم هو الموحد لله، هو الموحد لله المطيع لله التالفون لما نهى عنه سبحانه وتعالى. هؤلاء هم المسلمون، وهم الذين عبدوا الله كما خلقهم لهذا، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فالواجب على كل مكلف أن يتقي الله وأن يعبده بما شرع سبحانه وتعالى، لا يخصه بالعباد، فلا يعبد معه سواه. وهذا هو معنى لا إله إلا الله، فإن معناها لا معبود حق إلا الله. قال تعالى: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. قال تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. أما إياك وحدك نعبد وإياك وحدك نستعين. قال تعالى: فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الواجب على جميع المكلفين من الجن والإنس، من الرجال والنساء، من العرب والعجم، أن يتقوا الله وأن يعبدوه بتوحيده والإخلاص والإيمان بأنه لا إله إلا الله، الإيمان بأنه لا معبود حق إلا الله، والإيمان برسوله محمد صلى الله عليه وسلم، وبكل ما أخبر الله به الرسول من أمر الآخرة والجنة والنار والحساب والجزاء وغير ذلك مما أخبر به الله ورسوله مما مضى وما يأتي. على العبد أن يؤمن بذلك وأن يصدق بذلك، وأنه سوف يعود إلى الله، سوف يجازيه بعمله، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. فمن اتقى الله فله الجنة والسعادة، ومن حاد عن طريق السعادة وتابع الهوى والشيطان فله الخيبة والندامة والنار. قال جل وعلا: إن المتقين في جنات وعيون. إن المتقين في جنات ونعيم. وقال جل وعلا: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين. فالواجب على جميع المكلفين أن يتقوا الله وأن يعبدوه وأن يعظموا أمره ونحيه وأن ينقادوا لشرعه وأن يتواصوا بذلك ويتناصحوا بذلك. هذا هو الواجب على الجميع، كما قال سبحانه: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. قال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقسم سبحانه بالعصر وهو الزمان من الليل والنهار أن الإنسان في خسران من جن وإنس إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا، هؤلاء هم الرابحون. والله سبحانه يقسم من خلقه بما يشاء، كما أقسم بالذاريات والطور والليل إذا غشى والشمس وضحاها وغير ذلك، لأن مخلوقات تدل على عظمته وأنه رب العالمين وأنه الخلاق العليم سبحانه وتعالى. أما العبد فليس له يحلف إلا بالله، الإنسان فليس له يحلف إلا بالله، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت. وقال عليه الصلاة والسلام: من حلف بشيء دون الله فقد أشرك. الواجب على جميع المؤمنين جميع المكلفين أن يتقوا الله وأن يعبدوه بطاعة أوامره وترك نواهيه والوقوف عند حدوده عن محبة الله وخوف ورجاء وإخلاص وصدق في جميع الأقوال والأعمال، كما قال جل وعلا في كتابه الكريم: أولئك يرجون أولئك يبتغون ربهم وسيلة ويرجون رحمته ويخافون عذابه. أولئك يدعون يبتغون ربهم وسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. قال تعالى: إنهم كانوا، أي رسل الأنبياء وأتباعهم، إنهم كانوا يسارعون في ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. الواجب أن نعبد الله وحده عن رغبة وعن محبة وعن خوف ورجاء، نرجو رحمته ونخشى عقابه سبحانه وتعالى ويخلص له العمل. وما أمروا إلا أن يعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. والواجب أن نتواصى بذلك وأن نتعاون في ذلك، فكل الناس في خسران إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، هؤلاء هم الرابحون الذين آمنوا بالله ورسوله، آمنوا بأن الله ربهم ومعبودهم، وآمنوا برسوله جميعا
وبخاتمهم وأفضلهم نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، وآمنوا بأنه رسول الله إلى الناس كافة، وأنه خاتم الأنبياء، كما قال تعالى: قل يا أيها الناس إني رسول الله لكم جميعا. قال تعالى: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. قال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بعثت إلى الناس كافة. وقال عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح: والذي نفسي بيده لا يسمع بأحد من الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولا يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أهل النار. فالواجب على جميع المكلفين أن يعبدوا الله وحده، وأن يتابعوا رسوله محمد صلى الله عليه وسلم، وأن ينقادوا لشرعه. قال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم فانتهوا. قال تعالى: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا. قال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. قال عز وجل: تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. وقال جل وعلا: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. فالواجب على كل مكلف أن يتقي الله، وأن يستقيم على دين الله، وأن يدع محارم الله، وأن يقف عند حدود الله يرجو رحمته ويخشى عقابه أينما كان، في بر أو بحر أو جو، أينما كان يتقي الله، في بيته، في سوقه، في بلده، في سفره، في إقامته، في طائرته، في سيارته، في باخرته، إلى أينما كان. الواجب يتقي الله أينما كان، كما قال تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلق نفس واحدة. قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. وقال تعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. قال جل وعلا: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. هذه صفة المؤمنين، هذه أخلاق المؤمنين والمؤمنات. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض بينهم محبة والإخاء والتعاون على الخير، لا شحناء ولا عتاب. هكذا المؤمنون، لا شحناء ولا عتاب ولا كذب ولا خيانة ولا ظلم، بل أحباء أولياء يأمر بالمعروف وينهون عن المنكر، فيما بينهم يأمر بالمعروف وينهون عن المنكر، لا يداهنون، بل مع المحبة والولاية فيما بينهم هم يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. كما قال جل وعلا: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. قال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. ولما توفي النبي صلى الله عليه وسلم وتولى أمر المسلمين الصديق رضي الله عنه خطب الناس وقال: يا أيها الناس إنكم تقرؤون هذه الآية وتضعونها في غير موضعها، وهي قوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. وإني سمعت النبي يقول صلى الله عليه وسلم: إن الناس إذا رأوا المنكر فلم يغيروه أوشك أن يعمهم الله بعقابه. فالواجب على الجميع التواصي بالحق والتناصر والتعاون بالبر والتقوى، كما قال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. لابد من الإيمان وعمل، ثم التواصي بالحق والتواصي بالصبر، والتواصي بالحق والتواصي داخل بالإيمان والعمل. ولهذا في آيات أخرى لم يذكرها، قال تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات
أولئك هم خير البرية. فالتواصي داخل فيها، داخل في الإيمان والعمل الصالح، والتواصي بالسنة داخل في ذلك، لكن الله نص عليه في سورة العصر لعظم شأنه، يعني التواصي مهم وإن كان داخل في الإيمان والعمل، لكن مهم عظيم، ولهذا نص الله عليه ليهتم به المؤمنون. فالتواصي بالحق من الإيمان وهو من العمل الصالح، والتواصي بالصبر من الإيمان ومن العمل الصالح، ولكن الله ذكره لينتبه له العباد ويعطوه حقه من العناية. قال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة، الدين النصيحة، الدين النصيحة. قال: لمن يا رسول؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامته. فالواجب على جميع المسلمين النصيحة لله بعباده وحده وأداء حقه وخوفه ورجائه ومحبته، والنصح له القرآن باتباعه وتعظيمه وأنه كلام الله حقا منزل غير مخلوق منه بدأ وإليه يوم سبحانه وتعالى، والإيمان بالرسول عليه الصلاة والسلام وأنه رسول حقا وأنه خاتم الأنبياء وأنه عام الرسالة رسول الله للجميع، ما كان محمد ما أبا أحد من رجاله ولكن رسول الله وخاتم النبيين. قل يا أيها الناس إني رسول الله جميعا. الواجب اتباعه والإيمان به والاستقامة على دينه، ثم النصح لولاة الأمور، الملك والأمراء والعلماء، النصح لهم ومعاملتهم بالحق وتنفيذ أوامرهم فيما لا يخالف شرع الله. كل هذا من نصح ولاة الأمور، إعانتهم على الحق وتنفيذ أوامرهم التي لا تخالف الشرع، كل هذا من النصح ولاة الأمور. ثم النصح لعامة المسلمين بأمرهم بالمعروف ونهيهم عن المنكر ومساعدتهم بالخير وكفهم عن الشر والأخذ على أيدي السفهاء، كل هذا من نصح لهم، من نصح لعامة المسلمين. فعلى كل مسلم ولا سيما الموظفون في الدفاع البدني أو الدفاع الخارجي وفي سائر الأحوال، جميع الموظفين وجميع المسلمين كلهم عليهم هذا الأمر، عليهم النصيحة لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وأمته، عليهم النصيحة لله بعبادته وطاعته والقيام بحقه سبحانه وتعالى، والنصيحة للقرآن باتباعه وتعظيمه وأنه كلام الله حقا وتدبره والعمل بما فيه، والنصيحة للرسول صلى الله عليه وسلم بطاعته واتباع شريعته والحذر مما نهى عنه عليه الصلاة والسلام، والنصيحة لولاة الأمور بإعانتهم على الحق والدعاء لهم بالتوفيق والهداية والنصح لهم في كل شيء والتعاون معهم في كل ما يرضي الله والحذر من غشهم وخيانتهم. يجب التعاون معهم بطاعة الله في كل ما يرضي الله، في كل ما أباح الله، في كل ما هو من مصالح المسلمين، مع الدعاء لهم بالتوفيق والإعانة على كل شيء. أما المعصية فلا، ما يطاع به المعاصي، إنما الطاعة بالمعروف. قال تعالى: ولا يعصينك في معروف. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الطاعة بالمعروف، لا طاعة المخلوق في مصلحة، لا الولي لا ولي الأمر ولا الوالد ولا الأم ولا غير ذلك، لكن التعاون في طاعة الله ورسوله، التعاون في الأمر بالمعروف، هذا واسع، هذا واجب الجميع. ولهذا قال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ويقول سبحانه: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. ومن الواجب ومن النصيحة ومن التقوى أن تنصح لأهل بيتك وأن تقوم على أهل بيتك وأولادك وأن تعلمهم وتأمرهم بتقوى الله، الزوجة، الأولاد، الخدم، على من في بيتك واجب عليك. يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهلكم نارا وقودها الناس والحجارة. ويقول تعالى: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. المؤمن يأمر أهله بتقوى الله ويلاحظهم ويعتني بهم ويرعاهم ويعلمهم حتى يستقيموا على دين. الزوجة، الوالدين، الأولاد، الأيتام، الخدم، كل واحد يقوم على البيت ويجتهد في توجيههم لطاعة الله وإلزامهم بأمر الله حسب الطاعة
وتأديب من يستحق التأديب من أولادهم وغيرهم حتى يستقيموا على دين الله. وهكذا النصح لله مع جيرانه ومع زملائه ومع جلسائه، يأمرهم بالخير، ينهاهم عن الشر، ينصح لهم، يأمرهم بتقوى الله، يأمرهم بالمعروف، ينهاهم عن المنكر. هكذا المؤمن مع زملائه وإخوانه ومع جيرانه، يريد وجه الله والدار الآخرة، لا رياء ولا سمعة، بل يريد الله والدار الآخرة. وهكذا مع المجتمع كله أينما كان، المجتمع كله، في الأرض وفي السماء، في الأرض وفي الجو، في الباحرة، في السيارة، في كل مكان، ينصح لله ولعباده، يأمرهم بالمعروف، ينهاهم عن المنكر، يذكرهم بالله، يحذرهم من عصيانه. هكذا المؤمن أينما كان، هكذا المؤمن أينما كان. ولهذا يقول سبحانه: والمؤمنون الجميع يقول وينه، والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء، يأمر بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله إن الله عليم حكيم. والدفاع المدني والدفاع الخارجي وجميع الموظفين كل منهم يجب أن يتقي الله وأن ينصح لله ولدولته وللمسلمين حسب طاقته، فاتقوا الله ما استطعتم. النصيحة لازمة لجميع المسلمين، ولكن على الموظف النصيحة تكون بوجه أخص ألزم، لأنه مفتي في هذا الأمر، فأن ينصح لله وأن ينصح لعباد الله، سواء كان في الدفاع المدني والدفاع الخارجي أو في أي وظيفة. يجب أن ينصح وأن يؤدي الأمانة وأن يحذر الخيانة. يقول جل وعلا: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. ويقول سبحانه: والذين هم لأماناتهم وعهدهم. هذه صفة المؤمنين وأخلاقهم، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. قال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله ورسوله وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واجب على كل مؤمن موظف أو غير موظف الواجب أن يؤدي الأمانة وأن ينصح لله والعباد، والتوحيد أمانة، والإخلاص لله أمانة، واتباع النبي أمانة، والصلاة أمانة، والزكاة أمانة، والصيام أمانة، والحج أمانة، والمعاملات أمانة، وهكذا أهل البيت أمانة. كل هؤلاء أمانات. والمجتمع أمانة لدى ولاة أمره من الأمراء والعلماء والموظفين، ينصحوا لهم ويؤدون الحق لهم ويعينهم طاعة الله ويمنعونهم بحارم الله ويأمرونهم بالمعروف وينهونهم. هذا من أداء الأمانة. كل واحد يؤدي الأمانة حسب طاقته في بيته وفي خارج بيته، مع دولته ومع غير دولته، يؤدي الأمانة حسب طاقته كما أمر الله ورسوله. هذه الدار دار العمل، هي دار اللعبة، ولا هي دار السعادة، ولا هي دار الخلود، ولكنها دار الابتلاء، دار الامتحان، دار العمل، دار الإعداد للآخرة. فأنت يا عبد الله في هذه الدار على خطر، على خطر. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فالواجب الحذر من فتنتها، ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. الواجب الحذر من شر هذه الدنيا وفتنتها بتقوى الله وطاعة الله والاستقامة على دين الله والتحاب في الله والتباغض بالله والتعاون بالبر والتقوى والتواصي بالحق والتواصي بالصبر وأداء الأمانة التي أنت مؤتمن عليها، سواء كنت موظفا أو غير موظف. والأمانة دين الله كله أمانة، دين الله كله أمانة، توحيد الله والإخلاص له والإيمان بالرسول صلى الله عليه وسلم وأداء الحق كله أمانة. وهكذا جميع الأعمال. فقد يؤدي هذا الإنسان نفاقا فيكون أخذ الأمانة. المنافقون من أحبة الناس، إن المنافقين في درك الأسفل من النار. قد يؤدون الأعمال الصالحة رياء وسمعة وفي الباطل مع الكافرين، فلهذا صاروا شر الناس. إن المنافقين في درك الأسفل من النار. من الأمانة أن تكون مخلصا في الباطن والظاهر، في كل شيء يكون إخلاص باطنا وظاهرا. هذا شأن المؤمن، صادق مخلص في باطنه وظاهره، بعيد عن الغش في ظاهره وباطنه أينما كان. هكذا المؤمن مع دولته، مع إخوانه، مع أهل بيته، مع المجتمع كله، حريص على النصر، على أداء الحق أينما كان. قال الله قال جل وعلا: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم
أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. ثم قال بعدها والذين هم لأماناتهم وعهدهم والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يدخلون الفردوس هم فيها خالدون. هذا جزاؤهم. الفردوس هو أعلى الجنة وأوسطها. هذا جزاء من استقام على أمر الله وأدى حق الله وحافظ على ذلك. قال تعالى إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدور من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. هذا جزاء المتقين، من اتقى الله واستقام على دينه وأدى حقه هذا جزاء جنة الإكرام. قال تعالى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم وأزواج حافظ أزواجهم والذين هم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. هذا جزاؤهم الفردوس والجنة والكرامة بسبب قيامهم بحق الله وأدائهم الأمانة وحفظهم فروجهم عن محارم الله. هكذا المؤمن يحفظ فرجه من محارم الله وينصح لعباد الله ويؤدي الأمانة ويرعاها كما أمر ويؤدي الشهادة كما أمر والذين هم بشهاداتهم قائمون. فالمؤمن يحافظ على أمر الله ويؤدي حق الله ويبتعد عن محارم الله سواء كان موظفا أو غير موظف، والموظف يزداد في ذلك عناية بما وظف فيه حتى يؤدي الأمانة في وظيفته وحتى ينصح لله والعباد في وظيفته علامة على حق الله الذي عليه من حق الله عليه أيضا أن ينصح في وظيفته وأن يؤدي الأمانة في وظيفته أين بأس وكيف ما كانت الوظيفة عليه أن ينصح لله وأن يؤدي الأمانة كما أمره الله سبحانه. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. ومن النصح لله والنصح لعباد الله أن تكون بعيدا عن كل ما حرم الله حتى لا يتأسى به، تكون بعيدا عن كل ما حرم الله واستقيم على أمر الله حتى تكون أسوة لغيرك أسوة لأهل بيتك أسوة لجيرانك، فإن المؤمن يستقام على دين الله صار أسوة صالحة لغيره. الرجل أسوة لأهل بيته يستقام على دين الله وحافظ على صلاة الجماعة وبر والديه وحفظ لسانه صار أسوة يتأسى به أهل بيته يتأسى به أولاده يتأسى به جيرانه يكون أسوة صالحة بسبب أعماله الطيبة فيكون له أجر عظيم بذلك كما دعا إلى الخير. يقول النبي صلى الله عليه وسلم من دل على خير فله مثل أجر فاعله فالذي يدعو إلى الخير بقوله وعمله خير. فأنت بدعوتك بلسانك وبأعمالك الطيبة يرجى لك مثل أجور من اقتدى بك وتأسى بك وانتفع بك. وقال صلى الله عليه وسلم من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص من أجورهم شيئا، ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص من آثامهم شيئا. فالواجب علينا جميعا أن نتقي الله وأن نحاسب أنفسنا وأن نجاهدها لله وأن نستقيم على أمر الله في الصلاة والصلاة نؤديها كما أمر الله ونحافظ عليها بالجماعة ونقوم على من تحت أيدينا حتى يؤدوها بالجماعة في مساجد الله كما أمر الله. الزكاة نؤديها كما أمر الله، الصوم نصوم كما أمر الله ونحافظ على صيامنا ونصونه عن محارم الله ونؤدي الحج كما أمر الله حسب الطاقة مرة في العمر. الحج مرة في العمر والعمرة مرة في العمر ولله أن نحج البيت من استطاع إلى سبيل. وهكذا نبر والدينا نؤدي حق أزواجنا لا نظلم الزوجة بل نؤدي حقها ونعاشرها بالمعروف ولا نظلمها. وهكذا الأولاد نقوم عليهم ونعلمهم ونرشدهم ونلزمهم بأمر الله ونحفهم عن محارم الله. هكذا الجيران
نكرمهم ونحسن إليهم ونعينهم على طاعة الله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، فليحسن إلى جاره فلا يؤذي جاره. والله يقول جل وعلا: واعبدوا الله ولا تشركوا بشيء وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب. الصاحب بالجنب هو الرفيق بالسفر، فأمر بالإحسان إلى الوالدين والقرابات واليتامى والمساكين والجيران، الجار القريب والجار البعيد، الجار القربى والجار البعيد، يعني الجار الجنوب يعني البعيد الذي ليس بقريب. والصاحب بالجنب فسر بالزوجة وبالرفيق بالسفر، بمعنى يحسن إليه، الزوجة يحسن إليها وهكذا الرفيق يحسن إليه في السفر ولا يظلم. وابن السبيل بالطريق الذي يمر بباله وليس من أهلها قد يحتاج، قد يفقد متاعه، قد يفقد زحافه فيحسن إليه ويساعد. وما ملكت أيمانكم كذلك من الرقيق من الإبل من البقر من الغنم يحسن إليها، لا تظلم، لا البهيمة ولا غير البهيمة، لا الرقيق ولا البهيمة، كل ما ملكت اليمين يجب الإحسان إليه. فالبهيمة تعطى علفه ولا تحمل ما لا تطيق، والرقيق يحسن إليه ولا يظلم. هذه آية جامعة. فأنت يا عبد الله مسؤول عن هذا كله، مسؤول. هل أديت حق الله؟ هل أديت حق والديك؟ هل أديت حق أهلك وأولادك؟ هل أديت حق الجيران؟ هل أديت حق الآخرين؟ أنت مسؤول، عليك أن تتقي الله حسب طاقتك، فاتقوا الله ما استطعتم، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لك عليك الاجتهاد والصدق والإخلاص في طاعة الله وأداء حقه والنصح له ولعباده والقيام على من تحت يدك، وعليك أن تلزمهم بأمر الله وأن تصونهم عن محارم الله وأن تجتهد في ذلك حسب الطاقة والقدرة. وعليك مع هذا إن كنت موظفا أن تؤدي حق الوظيفة وأن تؤدي الأمانة وأن تنصح لله والعباد في ذلك حتى لا تكون وبال عليك يوم القيامة بخيانتك. النصح لله والعباد في الوظيفة وفي العمل وفي كل شيء هذا طريق المؤمنين، هذه صفة المؤمنين، هم الناصحون لله والعباد. نسأل الله أن يوفقنا وإياكم العلم النافع والعمل الصالح، وأن يمنحنا وإياكم الفقه بدينه، وأن يعيننا وإياكم على أداء حقه وعلى أداء حق عباده، ويجعلنا وإياكم من الهداة المهتدين. كما أسأله سبحانه يوفق ولاة أمرنا وأن يعينهم على كل خير وأن يصلح لهم القول والعمل والبطانة، وأن يجعلنا وإياكم من الهداة المهتدين ومن الناصحين لله والعباد، وأن يعيننا على أداء حقهم والتعاون معهم بالخير، إنه جل وعلا جواد كريم. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان. شكر الله لسماحتكم وبارك فيكم وفي علمكم. سماحة الشيخ، وردت لنا أسئلة كثيرة لا يتسع الوقت للإجابة عليها كلها، ولكن سنعرض إن شاء الله تعالى ما يتسع له وقت الشيخ، وبقية الأسئلة تتم الإجابة عليها لاحقا بحول الله وقوته. سماحة الشيخ، هذا سائل يسأل ويقول: إطفاء الحرائق وإنقاذ الأشخاص المحتجزين والغرقى وإسعافهم من أهم أعمال الدفاع المدني، فما الفضائل المترتبة على ذلك؟ وهل من مات أثناء تأديته لهذه الأعمال يعتبر شهيدا؟ إنقاذ المصاب بالغرق والإحراق ونحو ذلك من أعظم الواجبات ومن أعظم نعم الله على العبد إذا وفقه لذلك، لأن فيه إنقاذ نفس، إنقاذ النفس فيه خير عظيم وغنم كبير، وإذا هلك في هذا السبيل ترجى له الشهادة. هذه أعمال عظيمة يجب على المسلمين جميعا حتى لو كانوا غير موظفين أن يتعاونوا في إنقاذ الغريق والحريق ونحو ذلك، فالموظف من باب أولى، ومن هلك في هذا السبيل فهو ترجى له الشهادة له الخير العظيم، ونسأل الله أن يعين الجميع على كل خير. بارك الله فيكم وفي علمكم. سماحة الشيخ، هذا سائل يسأل ويقول: هل ورد في السنة المطهرة أن التكبير يطفئ النار، وما هو لفظه؟ ورد لكن بحديث ضعيف، هذا ضعيف. التكبير يرجع فيه من ذكر الله، وإذا
ليس بهم لا له الحديث صحيح، لكن ذكر بعض مسائل التكبير ويستعان بعض الحين لأنه من ذكر الله. الله أكبر، يا الله أكبر من النار وأكبر ممن أشعلها، والله أكبر من أراد الفتنة، هو أكبر من كل شيء سبحانه وأعظم جل وعلا. فالتكبير والإكثار من ذكر الله من أسباب العون على إطفائها ونشاط المطفئين على إطفائها. بارك الله فيكم. هذا سائل يسأل ويقول: ما هي الأمانة الملقاة على عاتق من يوكل إليه العمل على إحدى الآليات، يعني آليات الدفاع المدني، وهل ما يحدث بها من خلل بسبب الإهمال يعد من التقصير في هذه الأمانة؟ الأمانة كل بحسب. الموكل على السيارات من الأمانة صيانتها وحفظها وعدم إهمالها، وإذا حصل بها خلل صار من أخلال الأمانة. والموكل على حرس شيء متاع، حرس بيت، حرس إبل، حرس غنم، حرس سيارات، إذا خل بشيء عليه تبع ذلك. وهكذا الموكل ببناء عليهم أن يسعى بذلك وأن يتقي الله بذلك وأن يعتني بالموظفين الطيبين والمهندسين الطيبين إلى غير ذلك مما يكون به صلاح البناء، وهكذا غير ذلك. الموكل بكل شيء إذا فرض وتساهل عليه مسؤولية بذلك وإثم بذلك ومسؤولية من جهة الضمان. بارك الله فيكم. سمعت الشيخ، هذا سائل يقول: آمل منكم التكرم بالحديث عمن يضع المنبه، يعني الساعة، على الساعة 7:30 ولا يقوم لصلاة الفجر، فما حكم هذا الذي عمل؟ الواجب على المؤمن أن يتقي الله وأن يؤدي الصلاة في وقتها، وأيضا المنبه وبين وقت الصلاة حتى يقوم لها ويتوضأ ويصلي مع المسلمين في مساجدهم. أما الذي يضع عند قيامه العمل فهذا متعمد لترك الصلاة، وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن ترك فقد كفر. قال صلى الله عليه وسلم: بين الرجل وبين المسلم كفر والشرك ترك الصلاة. والرسول قال: رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة، فمن تعمد تركها فقد كفر، نسأل الله العافية. الواجب الحذر من هذا العمل السيء، وأن يركز المنبه على وقت الصلاة قبل وقتها بقليل حتى يتمكن من غسل إن كان عليه غسل ومن وضوءه، وحتى يصلي مع المسلمين في مساجدهم. هذا هو الواجب على كل مسلم. وهكذا النساء يجب على المرأة أن تركز الساعة على وقت الصلاة حتى تؤدي الصلاة في وقتها، الفجر وسائر الأوقات، ولا سيما عند النوم، اللي ينام في الظهر يركزها على وقت العصر، واللي ينام قبل الظهر يركزها على وقت الظهر، وهكذا. يجب العناية بهذا الأمر، لأن الصلاة عمود الإسلام، من حفظها حفظ دينه، ومن ضيعها هو لما سواها. والله يقول: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى، ويقول سبحانه: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. نعم. بارك الله فيكم. هذا سائل يسأل ويقول: سماحة الشيخ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أحب أن أعلمك بأني أحبك في الله، وأسأل الله أن يمد في عمرك على طاعتي وأن ينفع بعلمك المسلمين. يقول في سؤاله: ما حكم من ترك الصلاة لمدة تتجاوز الأسبوعين ولأكثر من مرة تهاونا عن أدائه بسبب السفر خارج بلاد المسلمين، ولا يوجد ما يذكره بالصلاة كسماع الأذان ورؤية المساجد؟ وما علي أن أعمل تجاه الصلاة الفائتة؟ وإذا كانت حكم القضاء فكيف أقضيها ولا أستطيع تحديد الصلوات الفائتة؟ أولا المحبة بالله نقول: أحبك الله الذي أحبنا، وتحب الله من أفضل القربات. كما في الحديث يقول الله جل وعلا: وجبت محبتي للمتحابين فيه والمتبادلين فيه والمتجالسين فيه والمتشاورين فيه. ويقول صلى الله عليه وسلم: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل صدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله وأنه يمين، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله يوم القيامة: أين المتحابون بجلالي؟ اليوم أظله بظله يوم لا ظل إلا ظله. التحاب بالله من أفضل القربات ومن أفضل الطاعات. أما ما يتعلق بالصلاة فهي عمود الإسلام، عمود الصلاة عمود الإسلام، من تركها كفر يعوذ بالله. والله يقول: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وهي صلاة العصر، خاصة بالذكر لعظم أهميتها.
ويقول جل وعلا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. من يتركها يكون كافر. يقول صلى الله عليه وسلم بين الرجل وبين الكفر والشرك ترك الصلاة. ويقول صلى الله عليه وسلم العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فلا شرك. أما أنت أيها السائل فعليك التوبة إلى الله ولا يلزمك القضاء، لأنك تتركه. فعليك التوبة إلى الله والندم والإقلاع والعزم أن لا تعود والخوف من الله والإكثار من العمل الصالح وأبشر بالخير. من تاب تاب الله عليه. يقول الله سبحانه وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ويقول جل وعلا يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. ويقول جل وعلا والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئات حسنات. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم التائب من الذنب كمن لا ذنب له. فالواجب عليك التوبة والندم والإقلاع والعزم الصادق أن لا تعود في ذلك والاستكثار من العمل الصالح وأبشر بالخير إن شاء الله ولا تقع. نعم. بارك الله فيكم. هذا سائل يا سماحة الشيخ يسأل ويقول ما حكم الوقت الذي يتأخر فيه الموظف عن الدوام أو يخرج أثناء الدوام بدون إذن؟ الواجب عليه يتقيد بالتعليمات في وقت الدوام ولا يخرج إلا بعد انتهاء إلا بالعذر الشرعي أو بإذن بمرجع الحاجات. الواجب المجيء إلى العمل في وقت الدوام والخروج وقت نهاية الدوام حسب الطاعة إلا من له عذر شرعي. من أصابه عذر شرعي مرض أو شبه ذلك فله عذر، وإذا دعت الحاجة للخروج استأذن مرجع. بقية السؤال يقول وهل إخراج قيمته كصدقة يبرئ الذمة؟ يعني يحسب الوقت كما أدى للغاية؟ لا عليه يحافظ على الوقت ولا يتأول عليه يحافظ على الوقت وإذا دعت الحاجة يستأذن مرجع. بارك الله فيكم. هذا سائل يسأل في الطهارة يقول شخص يغتسل من الجنابة وأثناء الاغتسال أحدث هل يعيد الاغتسال؟ يعني يعيد الوضوء إذا أحدث ريحا أو غائب أو بولا أو صوت المراد أو معه فهذا يعيد الوضوء. غسل الجنابة يكمله ثم يعيد الوضوء ولا يستنجد وكان مجرد ريح يتوضأ وضوء الصلاة يعني كمسح يغسل وجهه ويديه ويمسح رأسه ويغسل هذا الوضوء الشرعي. غسل الوجه مع المضمضة والاستنشاق، غسل اليدين مع المرفقين، مسح الرأس مع الأذنين، غسل اليدين مع الحنان يقال له الوضوء. فإذا كان هناك بلغة وغائب يسمى الاستنجاء يستنجد ثم يتوضأ. بارك الله فيكم. هذا سائل يقول لدي زميل في المكتب لا يصلي مع الجماعة فماذا يجب علي نحوه علما أنه يقول سوف أصلي صلاة الظهر في البيت؟ الواجب ينكر عليه تعيينه وهذا عمل المنافقين. هذا عمل المنافقين إن المنافقين يخالفون الله وخالفهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم من سمع النداء فلم يأتي فلا صلاة له إلا بالعذر. قيل ابن عباس ما هو العذر؟ قال خوف ومرض. وجاء رجل أعمى فقال يا رسول الله ليس لي قائد يقول لي إلى المسجد فهل من الرخصة أن أصلي في بيتي؟ قال هل تسمع النداء بالصلاة؟ قال نعم. قال رجل أعمى يقال له أجب يعني أنت مثل من يقول كيف من عافاه الله؟ الواجب الإنكار عليه والحريض على ذلك بالجماعة وإذا صر يستحق الهجر والرفع عنه مرجع. نسأل الله السلام. بارك الله فيكم. سماحة الشيخ هذا سائل يقول ما هو هدي النبي صلى الله عليه وسلم في الرؤيا يعني رؤيا المنام من الإخبار بها أو عدمه؟ يقول النبي صلى الله عليه وسلم من رأى رؤيا يحبها فليحدث بها من يحب من أبغى فليحدث بها من شاء ومن رأى ما يكره فله الأجر ثلاث مرات ويتعوذ بالله من الشيطان ومن شر ما رأى 3 مرات ثم ينقلب على جنبه الآخر فإنها لا تضره ولا يخفف بها. هذا هديه صلى الله عليه وسلم. إذا رأيت رؤيا تحبها السر احمد الله حدث بها من شاء. أما إذا رأيت ما تكره رأيت أنك تظلم رأيت أنك سقطت في نار رأيت أنك قطع منك كذا إلى غير هذا ما تكره توفي عن يسار 3 مرات وتقول أعوذ بالله من الشيطان ومن شر ما رأيت 3 مرات ثم تنزل بعد تنقلب على الجنب الآخر على اليمين انقلب اليسار
منتهى اليسار تنبع اليمين ولا تخفف أحد، وإذا هزت فإنها لا تضر، هكذا الأصل لا تضر. نعم. بارك الله فيكم. سماحة الشيخ، هذا سائل يقول إن كثيرا من الإخوان يشكو من قسوة القلوب، فإنهم يسمعون المواعظ والأحاديث ويقرؤون القرآن ولا يتأثرون بذلك، فهل من كلمة توجيهية تجاه هذا الموضوع؟ وما الأسباب؟ نعم هذا واقع، قسوة القلوب شيء واقع، ومن أسباب ذلك المعاصي وأكل الحرام من الربا والمعاملات اللي فيها الغش والخيانة، هذا من أسباب قسوة القلوب. الربا والمعاصي والتساهل بالمعاملات هذا من أسباب قسوة القلوب، والغفلة عن الله وعن ذكره. فمن أصيب بهذا فليتق الله وليحاسب نفسه ولينظر، قد يكون يتعاطى الحرام، فليتوب إلى الله وليجتهد في كسب الحلال ويحرص على ذكر الله والإكثار من قراءة القرآن بالتدبر مع التوبة إلى الله من جميع الذنوب والاستغفار ومجالسة الأخيار. كل هذا من أسباب لين القلوب ومن أسباب خشية الله عز وجل. فالمؤمن يحاسب نفسه يجاهدها وينظر في أسباب قسوة قلبه، قد يكون من معاصيه، قد تكون من أكل الربا، من الغش والخيانات، من أيمان الفاجرة إلى غيره، فيحاسب نفسه وليتقي الله وليحرص على أن لا يقول إلا خيرا، وأن لا يكذب، وأن لا يحلف أيمانا كاذبة، وأن لا يتعاطى أكسابا خبيثة، وليحرص على مجالسة الأخيار والطيبين، وليحرص على قراءة القرآن بالتدبر والتعقل والإكثار من تلاوته والإكثار من ذكر الله والاستغفار والتسبيح والتهليل والتحميد. كل هذا من أسباب لين القلوب وزوال القسوة. قال تعالى: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. ران عليها ما كسبوا من الشر، من الإثم، من المعاصي، من الربا، من الحرام، ران عليها حتى قست. فقسوة القلوب تقع من الغفلة عن ذكر الله ومن كسب الحرام ومن المعاصي، ولينها وطيبها يكون بذكر من ذكر الله وبطاعة الله وبالعناية بالحلال والحذر من الحرام. نسأل الله الجميع التوفيق. بارك الله فيكم. هذا سائل يا سماحة الشيخ يقول: هل يجوز أن يحدد الشخص وقت معين لزيارة القبور؟ لا، حسب التيسير، لكن إذا كان عنده مضايقات، عنده أوقات ضيقة، يحدد ما بس الوقت اللي يناسبه، وإلا زيارتها في كل وقت، الليل والنهار في كل وقت، ما لا حد محدود. لكن إذا كان مشغول ينظر الوقت الذي يتيسر له ويزور. بارك الله فيكم. سماحة الشيخ، هذا سائل أرسل لنا بهذا السؤال يقول: أرجو من سماحة الشيخ حفظه الله أن يدعو لنا منسوبي الدفاع المدني وجميع المسلمين بأن يوفقنا الله في الدنيا والآخرة. نسأل الله يوفق الجميع، نسأل الله يوفق رجال الدفاع المدني وغيرهم، نسأل الله يوفق جميع الموظفين وأن يصلح قلوبهم وأعمالهم وأن يعينهم على أداء الواجب. نسأل الله أن يوفق الجميع وأن يعينهم على أداء الواجب وأن يعيننا وإياهم من شر النفس وسيئات الأعمال. نعم. بارك الله فيكم. هذا سائل يسأل ويقول: شخص متزوج من امرأتين، الزوجة الأولى أنجب منها بنت وبعد ذلك طلقها. البنت تزوجت، فهل يجوز لزوجته أو قال لزوج الثانية أن تكشف على زوج البنت، لزوجة الثانية أن تكشف على زوج البنت؟ لا، هو محرم له، محرم لأم البنت فقط. أم زوجة أبيها لا، أجنبية، لكن أم البنت خالد، يعني أم الزوجة. قال تعالى: وأمهات النساء. وأما ذي أمهات زوجة أب مهم. بارك الله فيكم. هذا سائل يا سماحة الشيخ يقول: أنا رجل لي 3 زوجات وأقوم بالإنفاق عليهن وأقوم بحقوقهن ما عدا الجماع لإحداهن، فأنا لا أجامعها ذلك خارج عن إرادتي، فما هو الحكم في ذلك؟ لا حرج في ذلك، اتقوا الله بس، ما دام انك لا تستطيع هذا يتعلق بالشهوة، لا يكلف الله نفسا إذا عدلت بينهم القسمة والنفقة ونحو ذلك، والحمد لله. نعم. هذا آخر يقول: ما حكم من باشر في رمضان وأنزل؟ عليه القضاء، عليه القضاء والغسل، غسل الجنابة قضاء اليوم، ومن كفر ما في كفارة إذا كان ما جامع، إنما قبل أو لبس وأنزل، فالإنسان يبطل الصوم وهو يوجب القضاء وعليه الغسل
وصل جنبه. نعم. بارك الله فيكم. هذا سائل يقول: ما هي الطريقة الصحيحة؟ نعم. هذا سائل يقول: ما هي الطريقة الصحيحة في زكاة الأموال التي يتم إيداعها في البنوك كل شهر من الراتب الشهري، علما بأنه يتم السحب منها حسب الحاجة؟ زكاة كل سنة. المال الموجود في البنك ولا غيره زكاة كل سنة، كل ما حل حول زكاة، لكن لا يجوز استعماله في الربا. وإذا يشرع إيداعه من غيره فأحسن. إذا إيداعه من غير البنوك لئلا يستعينوا على معاصي الله، فإذا أودع من غير البنوك فهو يستسلم ويزكي كل حول. وإذا تيسر يتجه فيه حتى لا تنقصه الزكاة يعطيه ثقة يتجه فيه يبيع فيه ويشتري على وجه الشرع طيب، كل ما على الحول زكي. جزا الله شيخنا خير الجزاء وبارك فيه وفي علمه وحفظه ووفقه وسدده وعافاه ونفع به الإسلام والمسلمين. ومرة أخرى نشكره على تفضله بلقائنا، ولا يسعنا إلا ذلك، ونسأل الله أن يعيد علينا وعلى إخواننا المسلمين مثل هذه المجالس المباركة. اللهم انفعنا بما سمعنا وعلمنا واجعله حجة لنا لا علينا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير. بارك الله. نسأل الله لك التوفيق صلاح النية والعمل. أشهد